مغتربين السعودية، ناس جدة، كيلو 8، الكوبري. طلعنا الكوبري نزلنا بحري، وياياي، طلعنا الكوبري نزلنا بحري. تاني نحن قلنا لك الشغل على المكشوف، تكشف بس يا man، كشف. فينا اليحسي في السنين لا عمل لا مال، دايرين الرجوع كيسين سترة الحال. در خلاني ارجع بسرعة واستعجال، كان الرزق بالمال فيش عليهم حال. وده عفن، قوم على حيلك يا عفن. عليك دينك وايمانك، رايك شنو؟ رايك شنو؟ ديل كلهم عطالة وجو من الصباح قاعدين في الكوبري ده مصنقرين. طبعا يا man ديل ناس ونسة ونسة فارغة. فلان جاب مرته ما قدر على، والله ده كان عمل كده وعمل كده، بتمم هنا للشمارات من الصباح. والله صحيح. ده كلكم الشيء المزعلني، كشف لي عليك الله. در خلاني ارجع بسرعة واستعجال، كان الرزق بالمال. تفتكر دي امها تمشي لقدام؟ قاعدين في كوشه، شايف؟ قاعدين في كوشه عديل تحت الكوبري ده، كوشه كوشه عديل. الناس ديل شفت بس في الكوشه دي قاعدين صابينها، قاعدين في الكوشه دي، وده كلكم. عليك دينك وايمانك، كشف لي ده، رايك شنو في ده؟ ده عاطل وجه هنا، شفتها اخذ نومه بمزاج. زول ده جاري الليل ولا ماله؟ مشكلته شنو ذاته اصلا؟ ده ماله؟ مشكلته شنو نايم كده؟ انت عارف، بعد بحث عميق عرفت انه السودانيين اصلا بيحبوا الوسخ. يا زول. ما دارين ينضفوا عديل كده، بس حياتهم كله يقعدوا في كوشه. كشف لي ديل، ديل هسي قاعدين في الكوشه، بس في كوشه. يعني انا ما عارف ذاته في كوشه، يعني انت بتقعد في الكوشه ذاته نفسياتك بتفتح كيف عشان تشرب الجبنه؟ طبعا يا man انت عارف الناس ديل، ديل اكتر ناس امورهم جايطه في السعوديه، مفلسين، اقامات مطوفه، ما عارف الداق هروب شنو ما عارف. يا اخي دار تتاكد من الكلام ده، عليك دينك وايمانك اسمع الاغنيه حقتهم ذاته، اسمعها. بين الوطن ما قلنا مغتربين، جيوبنا خالية يا هلا العاملين. فينا اليحسي في السنين لا عمل لا مال، دايرين الرجوع كيسين سترة الحال. رايك شنو في الصفوف دي؟ جافينا الوطن ما كنا مغتربين، واي واي، مفلسين وفي الجيب ما في ولا ملين، تعالوا لبروف لقطوا البامية عشان تكسبوا الكاشات. والله حقيقة شفت ناس جدة القاعدين في الكوبري ديل، ديل عطالة وبطالة ومفلسين، وباقي الرويشات اللي بلقوها اريتو كان بيستفيدوا منها، ما بيستفيدوا منها. باقي الرويشات، شفت الكريستالات اللي قاعدة هنا في المحلة دي، الكريستالات دي كلها بودوها بابوها عرق يا man، واستمتاع تقيل، غيب عن الوي، غيب عن الدنيا، لا قرش لا ملين. عشان كده لازم يا man تسطل راسك وتبقى شنو خارج العالم وتعيش في دنيا براك. البلد رايك فيه شنو؟ تبا لكم حيث محل.